واضح انكسر. خليني انا اجرب. كلش واضح، كل شوي بياكل بجوع. شوكولاتة طائرة. يا الله مليت، كل يوم مثل هالشي. وطلعي الألعاب خربانة، اللوح ما بيمحي طلعي، وكمان الصبارة ما عم تحكي. لكن إذا شعرتها ما عم تحكي ألو. يا الله كأنه هذا جهاز غريب، ما عنا بالألعاب، كأنه هذا بابا. مكتوب عليه التنقل عبر الزمن، مكتوب اضغط للقراءة. هل أنتم مستعدون للسفر عبر الزمن؟ لكن احذروا، الرجعة ليست سهلة. لكن ما رجعنا، لا نبقى بناكل شوكولاتة بالهوا. 1 2 3. وين نحنا؟ يا الله كيف ساحبيننا؟ لك يا الله وين نحنا؟ يا الله شو هاي النظارة؟ الله أكيد بتفرجينا كل شيء، رح تفرجينا كل شيء لقدام حتى نجرب. واو عمر أضوية السنة. اي والله أضوي بتجنن، كل شي عم يلمع، حتى تمك عم يلمع. المستقبل بين حلو. يا الله لكن نحن نرجع. لازم تحلوا 3 ألغاز لحتى ترجعوا على البيت. انتوا جاهزين؟ Yes. أنا شيء لا تأكلني ولكن تستخدمني، وإذا استخدمتني خلصت. فمن أنا؟ شو يعني؟ بالضبط رفيقي ما تعرف اللي إياها. الحل هو الصبغة. الشمعة، صح، أحسنتي. كل ما أخذت مني كبرت، فمن أنا؟ كل شوي كل شوي بياكل بيجوع بيكبر. مرة رفيقي قال الحفرة. صح، الحفرة، أحسنتي. Yes. عنده يدين وما بيصفق، عنده يدين وما بيصفق، شو هو؟ ماذا؟ أحسنتم. أول إجت أحسنتم. المكافأة هي شوكولاتة طائرة. وين شوكولاتة طائرة؟ وين كمان الطائرة؟ ياي شوكولاتة طائرة، مستقبل كثير حلو. يا شو هذا الحلو؟ أنا هي حبيبي عم تفتحها. شو ديما مكتوب 1900 ورحنا رجعنا لورا ل 1900. ياي طلع الرسمة شو قديمة. يا الله ما في أضوية حلوة. يا الله طلع الحيط لحتى ما في شاشة ولا انترنت. أنا ما من دون نت. عن جد أنا مليت. أنتم في 1900، وإذا بدكم ترجعوا بالزمان لازم تعملوا 3 اختبارات. إذا بدكم ترجعوا على وقتكم الطبيعي لازم تعملوا 3 اختبارات. يا الله كمان مرة، يا الله كمان مرة. لازم أول شي تغسلوا مثل ما كانوا قديم يغسلوا. تاني شي تطبخوا بطاطا على الفحم. ثالث شي بدكم تلعبوا لعبة من دون انترنت وجوال. انتم جاهزون؟ يا الله ظهري انكسر، خلينا نجرب شوي. معقول كانوا هيك يغسلوا؟ لا والله. ايه شو هدول الغسالة الكويسة والله. أحسنتم، نجحتم. إلى الاختبار الثاني، هل أنتم جاهزون؟ Yes. إيه لك على الصحن، طلعي على المعلقة. يا الله معقول كلنا مغليين على الفحم؟ والله ما بعرف. أحسنتم، نجحتم في الاختبار. أنتم صغار وأنا لا أحب الصغار أن يشعلون النيران، ولكني فقط أحببت أن أختبركم. هلأ بدي تخترعوا لعبة تلعبوها من دون نت. ما بدنا نت. ببجي بدنا نت. ما بدها، بدها بدها. لك يا أخوة ما في جوالات، بس حتى ما في جوالات. حج، تعال نلعب حجرة ولا قاص. حجرة وكيكي قاص، حجرة ولا وكيكي قاص. أحسنتم، لقد نجحتم في الاختبار الثالث، والآن سوف تعودون إلى موقعكم الحالي. رح نرجع على بيتنا. بيتنا. أوف، يا ريتنا ضلينا بالمستقبل ناكل شوكولاتة. لا أنا طلع ما عاد بدي. اكتبوا لنا بالتعليقات.